مط وانت زغرتي في وشوشو اضربي وانكوتي في جيوشو ضحكتها يا لهو ربابا بعشقها اما تقول بابا قافل وعصبي ومفترس فو يا ابن ماما تعيش في دور عم الشيخ قافل وهادي ومحترم اكتر مقابو شمال يمين اوه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه يا رب تكونوا بخير؟ معاكم اسم محمد وفيديو جديد، فيديو النهارده هيبقى الجزء الثاني من اللحن الاصلي واللحن التقليدي، ما شافش الجزء الاول هتلاقوه تحت في اول تعليق او هتلاقوه تحت في الوصف، هتلاقوه برضه في حرف الاي اللي هيظهر هنا. طيب قبل ما نبتدي الفيديو النهارده انزل دلوقتي هنشترك في القناة وانزل التنبيهات عشان اوصل لك كل جديد، ويلا بينا نخش على الفيديو، ليتس جو. طيب تعالى نسمع اول لحن معانا هو لحن حلقول. ما طولتي صغرتي في وشوشو، اضربي وانكوتي في جيوشو. لما انا سحبت عليهم راحوا ينادوا لحد يغوشوا ما تروشوا وخليكوا هوافي حبستي انا متكافي نازلة تقاريك في جهتكم كل الدكاكين وقت دهافي. طيب زي ما سمحت كده ده كان اللحن بتاع حلقوله. طيب تعالى نسمع اللحن الاصلي المرة ده. هيا لهو ربابا اضربي وانكوتي في جيوشو بعشقها اما تقول بابا عكرت مزاجها جهتكوا قلبها وكله يدفع غرابة. لما انا سحبت عليهم راحوا ينادوا لحد يغوش وده بنت تعالى اقولك فكك من اني بحبك مطروش وغلكوا هغفي وبحبستي انا متكافي انا نازل لابس اجيبلك خاتم فهم ابوك وامك نازل اتعارك في جهتكم كل الدكاكين وقت دهافي. زي ما سمحتوا كده اللحن الاصلي بتاع صمصاصة والتقليدي بتاع حلقول ما فيش فرق بين اللحن ده واللحن ده. طيب تاني لحن معانا هو حمو الطيخة. قافل وعصبي ومفترس فو يا ابن ماما تعيش في دور عم طيب اللي سمحتوه ده كان اللحن التقليدي، يلا بينا نسمع اللحن الاصلي. قافل وهادي ومحترم اكتر مقابو قافل وعصبي ومفترس فو يا ابن ماما شمال يمين هتتخرب وتسف ابو تعيش في دور عم الشرس تلبس كبابة قابل عايشني من الخطر فكك يا خيمة ياما وكتيرول تحت ما تزيدش ياما توقفنا وقعدوا مع وزي ما سمحتوا كده ده كان اللحن الاصلي المفروض بتاع حلقول وما فيش فرق بين اللحن ده واللحن ده واضح جدا ان اللحن ده متاخد من مهرجان حلقول. طبعا لو اي حد عنده مهرجان عاوز يعرف اللحن الاصلي بتاعه يقول لنا تحت في الكومنتات واكتب لنا اسم المهرجان ان شاء الله نجيب الفيديو الجاي. باللحن التالت معانا لحمو بيكا وعمر كمال، تعال نسمعه. قدري وحقد والشر وغيلة من الناس مفيش مرجلة شربت المرار واقف بطولي وحبايبي مشوا شافوني اللي بعد كده معانا الحسن شاكوش. ايام الفرح بقيت اني لو حتى المخزي ليلة
اللي بعد كده معانا برضو الحسن شاكوش وعمر كمال مهرجان بنت الجيران. هنسمع لحن المهرجان ونشوف اللحن الاصلي بعديها. سكر محلي محطوط على كريمة، كعبك محلي والعود على القيمة، عليك بس وخلي العقل مجنون، دوبت قلبي بخطوة من رجلي سحبت. زي ما سمعتوا كده ده كان اللحن التقليدي، تعال نشوف اللحن الاصلي للمهرجان ده. زي ما سمعتوا كده ده كان اللحن التقليدي للمهرجان بنت الجيران، وكان لحن حماي. باللحن اللي بعد كده معانا لعصام صاصي. والدموع وجرح وخرابكي تساعد تكمل فيها، وانت احسن خلينا اصحاب وجرح طبعا زود فيها، عادي مش خلابه كله غاب تنسم ملا انت فنسم. زي ما سمعتوا كده ده كان اللحن التقليدي لعصام صاصي، تعال نسمع بقى اللحن الاصلي. الحب ده كله يا غالي قول لي ازاي ابعد وانساك، وابعد ليه وانا قلبي وبالي وكل ما فيا بيتمناك، انا مش ممكن مهما جرالي هقبل اعيش غير بس. طيب وده كان اللحن الاصلي معانا. طب وده كان اخر لحن معانا، فلو عندك اي مهرجان عاوز تعرف اللحن الاصلي بتاعه قولنا تحت في الكومنتات وهنجيبه معانا الجزء التاني. لو حابين نستمر في السلسله دي قول لي تحت في الكومنتات وقول لي عاوزين جزء تالت. بس كده يكون وصلنا لنهايه الفيديو. الفيديو عجبك ما تنساش تنزل تشترك في القناه وتفعل زر التنبيهات عشان يوصل لك كل جديد. وبس كده اشوفك الفيديو الجاي. سلام.